واحد الشاب عروبي بسيط عايش في واحد القرية اللي صغيرة، معروف بالكرم والشجاعة. عائلته كانت فقيرة بزاف، وحياته كانت كلها شغل في الأرض ورعاية المواشي. رغم البساطة ديالو، حميد كان قلبه كبير. كاع الناس اللي في الدوار كيعرفوه بالوفاء ديالو. من نهار قرر يتزوج حميد، كان عارف انه غادي يختار بعناية وما بغاش يندم على القرارات ديالو. القدر جمعو مع زينب اول مرة في السوق الاسبوعي. كانت البداية ديال قصة الحب ديالو مع النساء الاربع اللي غادي يكونوا جزء من حياته. بعد ما تزوج حميد من زينب، الحياة ديالو بدات كتعلمو كيفاش يتعامل مع بعضياتهم. رغم الصعوبات، زينب كانت صبوره وكتهتم بالدار وبالمواشي. السنين دازت وحميد حس بالوحدة في بعض الاوقات، كان باغي يزيد العائلة ديالو. القدر جمعو مع فاطمة بنت جارهم، طيبة ولكن عنيدة شوية. حميد قدر يقنعها بالزواج. كانت حياة جديدة بدات كتدخل للدار.